رعد جبرائيل صادق قلو بريالة جو بغداد شيتة ألبا وطمة واشتيو خمشة انبيقلة من بيث دراشة خلمانة علايا جو أرشخيتا بغداد وقتلة 33 شنة أبلي خلي ابتشمشتا جو درمنتا جو بيث أسيوتا اتقنطرونة عراقايا المرة تلبا وهاشايت بريشة لخيوتة قرشامة أختي كيشاقة الملوءة درشمتا اتلو خدية من بنياثة قربية عراق ومن أتا بلختا ومن كيانا ومن زروتا وخكمة بلخاني خيني وآب اتللوخة مغزوينا خبة أطره وهالإديوم يوما إلى بلاخة قرشامة جو مرشمة لوقا الأمنة شوكلاية جو عمرة تهنئة العذراء مريم ببنيتة زيونة عمي إديوم إيلي أمانة راشومة رعد جبرائيل صادق قلو أمانة نخبيهم يقرأ رعد جبرائيل شارخ منه خب بقارة قمايا قامو برشلخ أمنة رسم أو رشامة كم شاقلنا كموهبة من أنا زورة كمل بلي خوني رابا كمل بلي ديخ رسمن ومن دام باثر أنا بشتي برسامة ولحد أثيومة. إذا يعني إشقلالخ أي موهبة من خونخ أو من إيوة. خوني رابا راسم وهاوة وأنا كم شاقلنا منه وبشتي مستمر رجعت رسم. فنان يعني رسام معروف يوبدانا؟ أخواني لا أو خريج سياحي لي بس كراسم وموهبة التوالي إخواتي موهبة فأنا لبكي ديخ راسم وديخ راي كم لب والي أوهم كم لب ديخ رسم ديخ أذن كي أود والي نصائح ما أذن ما لا أذن هذا يعني أمر أساسيات الرسم من بالضبط من خوني كم ديخ منو نزورة وبر هذا دقيقة من نميت لأي موهبة ديخ دقيقة مقروست لأي موهبة صراحة ويري أكاديمية مسائي بس لمكم اللي أكاديمية صف ثالث نجح لي الثالث وبطلي بسبب دوام دي الدائرة مدوم منهم مستشفى كل دوامي بليلة واوا فلثوابي فترك لي أكاديمية وبشتي مستشفى لأن مجبور بيشنو مستشفى وبر هذا بشلخ برسم بشلي مستمر أنا برسم بيثة يعني بيشيك رسم وآذي بس مرات رسم قبالة موهبة يعني وهس قبالة ما من خاتها ومرتاح نفسيا عمد إيه براسم أنا كفلطنه المستشفى تشهية مرات لك رسمنه فبثر ما بطلي تقاعد ترك لي كل خاي ترسامة وثانيا ورشة لوقا كمل بالي بعد بش كبيرة بش كيمياء واللي شماشة بسام أو أستاذ أكاديمي لين وأستاذ انترانيك ودكتور سلام كيوين الأساسيات برسم بشكم طورنا جياني أنا مجموعة من شباب رائعين لي شاميراني لسديمي لجوني ليرفاني لعذرائي لأخني كلن كعائلة واحدة بث مرسميو كلن هذا خلال فترة أنا طوير رجياني كرسم بس مساعدة شماشة بسام وأستاذ انترانيك إذا آتي برأيه فنان تشكيلي أو رسام لازم هاوي متفرغ الديمة وهوتدية لازم لها مرتبط ببلخانة خيني كذا تمام لأن إذا بلخله وبدا ردت واس بعد بالغ لت تفكير بس من كاوي لو احتحقا وتقبله كل ما قدامه قايم خازي لو احتحقامه بقايم براسم مو ديكاوي إثية تشهية من شولة قبل بس دامخ دنايخ لا عندها كل حياتي ويذع بس ترسامة يعني كم طورنا جاي عندها أكثر بأكثر يعني بيشلخ متفرغ بس بالضبط بس ترسامة لتي بعد مني غير إيتا ورسامة لتي غير أندوكاني إذا خل أمرخ موهبة رسم أو رشامة آتي بما أنه متفرغ بيشلخ الدوا شولة ما صرت همنا أنه أثناء الأجواء تلوخ يعني مثلا من هدوء مختمرخ بشلي متفرغ ما صار أمرا
موضوعات لوحة ديوخ شقلت لي؟ بصراحة أنا كل لوحاتي أكثر لوحات كودنة تراثية، لأن جبن موثق مين دي تراثي بلديا، وخاصة ناش الطورة دي مثل القش تلكيبة أن مكانة أن إيبة شغلات تراثية حديثة. أنا كموثقنا توثيق قوت لوحة شغلنا عدة مقاطع كودنا بلوحة خاء، فأتي كوم اللوحات أنا دهن مثل التراث. بس إن شاء الله إذا مكملين أكثر من 20 لوحة إيبي ورنقاوح معرض أو أذق معرض مشترك مد شباب دي. إذا خل أمرخ موضوعات ديوخ متنوعين؟ بالضبط، إيث متنوعة، إيث تراثية وإيث يعني عامة الصور طلبينا مني ناشا كود نطالي. يعني إذا أشخاص نبي رسمت لي موضوع معين بالضبط. طلبي منه؟ طلبي مني إيه. وكرسمت لي؟ كرسم نطالي. قلت له خرابة اللوحات هذا طليبة منه كرسم؟ لحد الآن أتي دينا مشدرة براي يبقى 12 لوحة. يبقى 12 لوحة. اوكي، اذا غير مدري الموضوعات اللوحات رسمت لي رسيمت عن الفن التجريدي. خلوا حباسن رسيمات صورة مريم عضد ميلاد، يعني ودلي التجريدي قاوت سكينة بس أو ودلي قاوح بطلة صورة الميلاد، فبس محرك لي خصة حركات قاوح بطلة صورة كلها بطلة ميلاد. يعني أو فندخي إنه آت مخزت فكرة ديوخ؟ لا أو تجد ألواني لم حلقتها قاوت لوحة وبايش القارئ يعني خازي اللوحة أو مقرر ما خازي كل لوحة. مين رأي يحكوا أث لوحة؟ كل حسب دك فاكر قاوح بس. يعني آية التخشولة بخزتك وأث لوحة مو دخواتي بخزت غير من دي قاوح. أنا أتي رأيي إنه فكيري إنه آية ميلادي له وهي موجودة لها صورة ميلاد. إنه اختلف لرأي دو شخص مرة قالوا بين تغيير هذا شو أو حسب تفكيره التجديد حسب تفكيره حيله حسب تفكير شخص دي خازيله يجوز أو بخازة مني أنا لين بغزايله. زين أخني بيخ إنه آتي فكرة ديوخ أو فكرة الشخص فقط، يعني آتي فكرة ديوخ ليه دارت لها؟ أنا أتي فكرة إنه أنا بخازن لوحة والمتلقي متى فكرة هم ليه أمن طالح لا أو بغزايل اللوحة ديخ قبيلة أو ورنقة أو ألوان ما بلخت لي؟ ألوان مستعمل زيتي وأكريليك وقليل ماي لا قبيرة، بس أكثر شيء زيتي. الأكثر شيء زيتي؟ أكثر شيء زيتي. السبب مين يعني قمر زيتي؟ زيتي مش بس يميل زيتي إبخ ودت مزج ألوان ليلة دخ أكريليك أو ماي. الزيتي لك ياوش يعني من تركن أدوكا إيبي رجعن إلا حب أذن مزج بايش مزج بين الألوان. الأكريليك كياوش رأسا كياوش لك ياو لخ مجال لازم رأسا لازم غويت بسرعة عم تمكونة لوحة داخل أكثر لوحات دي آخر قد ما شمح أنا أكريليك ليلة بس التيخة لوحة زيتية له. يعني برأيك بالزيتي بش إيتن طبعاً سهولة؟ زيتي بش سهولة وأحلى كياوة بش جمالية كياوة. إذا متفرد آتي بدوا من دي؟ مو دائما حسب الدقيبيل من اللوحة. أنا مرات جبن مثل مو مشكلة الزيتي إبا ريخة نفط خاصة تربنتين ريخ تيح كلش لابس ما أنا مكرس من بيثا ريخك بعض قاوح كلش فك مستعمل الأكريليك لأن ليبه ما يلي. ضرن من نوخن خجي خيتا خزيانا مخبي وضارخ من رابي رعد جبرائيل. رابي رعد قد أتوت قرشامة دخي مبريد أجواء دخي أوضة أجواء قدوك تتيت آتر سامة قاو. بصراحة أنا مرات كرس من بيث يعني قبة دقيقة آية قبة لا آية المختير آية كمندي من خزيت لوحة قامة إيبخ رسمت كثير وهز إلهام أي وقت إيبخ رسمت رأساً إيبي برسم قاوة يعني بقيم من شربايا قبل ترسامة جلي مبدلي لين مبدلي مشيختي لكن مشيختي مبودنا لوحدي. يعني إنه فكرة موجودة لا؟ موجودة لا فكرة بس ذيلي إنه إتي واحد ترسامة بودلنا قبل راسه. زين هم أتوت ملهت ميوزك موسيقى. أنا الشغلات دينية كملهن تراتيل وشا أكثر شغلات كملهن فيروز. يعني موسيقى هم يهيرها لك فنان. كيا ولا خواهس بس ترسم وجوكا وهذا وإيبخ رسمت قاوة.
ما صدق بس توحيت منا تخمنيات شق أمرخ. بالضبط. آية لوحة جبتني يعني الوان دي قد يحكي بحلقته حسب تفكيره حسب ديخ جبته. يعني مو شرط نفس اللوحة بأذخله. يجوز منقول غير الوان قهوه. كوب الشاي والقهوه او اتي من محبين الشاي القهوه؟ لا انا لين محبي الشاي. لين محبي القهوه انا. انا محبين الشاي اكثر من دي. يعني زين هدوء قبيته دخي شليوتا بقبتيون انا ما نتلخناش بيته. انتي خنواتي تري مني. هذا انا طيبي. هلا انا طيبي. انتي خابي شرابه مني وخابي زوره مني. يعني بصراحه اني كليه مني مو طبيعي يعني كشو الليله بس دخا كراعي خا أنا ليتريك لي أبد خونخ أوغورا قمال بلوخ؟ أوغورا لا أوغورا باستراليا لي أو شمح سعد أنا تريخ نواثي سالم وغانم سالم بش قورة مني وغانم بزورة مني ماني قمال بلوخ مرخ رابا سعد كمل بلي رسامة همي شغلة رأيدية من اتوت بخفكرة ورسمة لا بصراحة لا أنا كل تفكيري كل ما شمع تريخ نواثي بيثي كامريلي مثل آي صحي لي آي هذا قود لي آي معادل لا حديثي لعاشد إيدو كياويلي وهس بعد أكثر بس أكثر إلهام دي وأكثر ديك شغلنا من شماشة بسام وسدنا الترانيك يعني أخك خوران وخ رأيدية شغلة أكثر بالضبط أكثر شيء خنواتك شغل يعني قاوي رأي بما أنه أني بشقت لي شق أمرخ خبرة بأوا من دي مو انت خبره انا سالم خوني طباعي له انت ذوق والوان انت ذوق قاوت ما شمع فكذا يعني بعد لوحه كذا ميل الوان دي كذا من دي فاوك ناصحني مرات شغلنا مرات بعدين خازم حكيتها صحيح لا كودنا نفس دي كاود له كامل طالي يعني ليه هاو دائما من الفنانين اللي هاو متمسكين بفكره دي ليش اخلفيه لا اذ لوحات كودنا بس اذ لوحات منقوله لا يعني نقل قبيله مني ناشئ او مثل كامل طالي اي ودله هذا نفس ما جمع طن هذه دري هذه اي هذا يعني كياولي رايك شامل رايي بالعكس انا شغل رايي وكيون رايي وخاصه الاساتذه دي اتي في حال انه ودلخ خلوحه انا اتي ودلي لوحه تفكيري انا بغضنا بس لازم اتخ نصيحه مدرس دياخ استاذ داولنا ناشخين يعني ناشد بيته هم يوي الاخرى ايديا مختمه بس انت تاريخ المماثيل ببيته غيري لا ما عدا استاذ ترانيك وشماشة بسام دخيل علاقه بيوخاتي وخونواته احلى علاقه يعني ايث محبه بيناتنا يمي يزرع له محبه يمي بابي على محاسيله يزرع له محبه بقنواتي وقاون كلها نخلي كبيثه كله يعني لك بدأ من انه مدحن بخنوات بس محبتي فوق كل من دي اكيد خنواته وخطواته يعني اخوه طبعا خنواته وخطواته قوانا ايت اخوه خمندي يعني خمندي رابا بس ديما قو خيوتا طبعا يعني شق امرخ من دفئه عائله دي وخش بالضبط اي موهوتا بالضبط من كل يعني حنان دي يعني لكم تركيلي وخاصه باصابه دي لكم شوقي لي ابد لكم شوقي لي امي لي وباي لحظه اي منبلن او مندي اني ارقي قمت كل مندي كلام مريل وخلاب بشل مندي قاوخ يعني برشد هذا انه ايث محبه بيناتنا وايث محبه بخالد على معطور يمي وزرعت اللقاون بيشو اكيد خينا اخا دوره يما رابا قوره بيدخي زريا اي محبه بين كل اخوات بالضبط يما زرع محبه رسيمة موضوعات باست يما لا ما عدا أي لوحة الأم الحزينة لا رسيمة صورة يمي ألم حاسيرة بطل ما مثل ده بس كم رسمنا وأنا دمت إني نخاثة بس لكن ديخ بطلة بعدين الحمد لله وشكر بطلة ديخ الديلة كملة يعني كملة الحمد لله وشكر الحمد لله كمي شغلة من أنا لوحات رسمت لك كمي شغلة من نخدانا حسب وهس رسم قبالة وهس يعني ده أنا تيو برسامة كم تركنا توير وهسي بتركنا لوحة لأن إذا أنا رسم لي ولتي وهس بخروة فبشوقنا من داثير وهس باثن كملنا يعني اطلق لوحات مؤرقلة قاوي مثلا قمر خيوماني بس أو بيرخة بس لوحة يرخى خيري قاوح لأن هو بدوام يعني قاعد مستشفى بس ده لا ده يعني كل همي كل مندي رسمي رابي رعد هدي أخاتي متقونة مكلوخة مت نوع ألوان اكره لك هذه
الأكريليك مرخ أني خدش خازت صعوبة بمبلغتي؟ كو طبيعة لا بس كو أشخاص إيه بخصها صعوبة. يعني رسم الطبيعة خدش بش إلى طبيعة قاوت أكريليك أضبط إلى من أشخاص وأنا من داني لأن قاوت زيتي أشخاص أحسن إلى إيبخ أوذت إيبخ دمجج ألوان بس قاوت أكريليك لا إيبي داخل بأوذن قاوح ألوان أحسن إلى. أي هدية أخا متر سامت لناتي بداية منظر طبيعي. حتى المسابقة قاعد ماشي معي بس منظر طبيعي لهذه وبهذا الطورة شنانس أشجار وشطة ومن داني. يورد بأجواء لوحة تياتر رسمت له أكيد. بالضبط طبعا لازم أورد قاوح لأن آية برسامهم جو حديث الجو رسم يعني كأنه آية موجودة بث دوكا بث موقع بالضبط. خزت رابا سهولة رسمة لوحات طبيعية موضوعات لا سهولة لأنما عاد أنا قبلنا يعني لوحات طبيعية حديثة ولو اللي نرسمها قبيلة لوحات طبيعية بس بيوالخ جو حلوية دفء مندي طبيعة كم شيء يعني برايان الأجواء الخارجية يعني خضروان وخآتي هدي مثلا أمرا ليخ غزايا رابا طبيعة جو خيوت دي إلا بطورة إلا بلطة الشمال يلا سب موزغة مديتا آخر بالضبط آخر أو دازة الزوراء أو جزيرة بشغلات مقطع من مقاطع إيبخ رسمت هنا قوانا أيد ديتا ناشا لما سفالت خمندي يعني موضوع من الطبيعة مختيت مارة إلا اللي حتى رسمت براي لا ماشي معي لازم شغلة ألوان دي أخو شغلة فريم دي أخو شغلة كل مدي منه أخو برسمة براي صعبة تويا هم قبالك سيارة وهم قبالك إزالته وإيثيثة فتستعين آتي بشكل شق أمرخ من إنترنت صور إنترنت بالضبط شغلنا من الشمال شرانس عنده كان دلقوش ما القوش ورسمه الخرابة مرخليت الخرابة لوحات هذا بيثتي لا مناظر انتي خاربة بس يعني عريضة لبي معارض لا أنا طلب مني وكيوني ليلة معارض بس أنا خلنا التراثيات لا معارض بس بعد لين عريضي ولده عرض والي تري مني رابي لطيف بولا أو بالواش جلد القوش وهم معتبرنا شغلة تراثية وإثوان خاعم وغانم تاما والقشي لها نجار قديم له كل القش كثيرة ما في كل كثيرة هما وكم رسم والي داني اسمه رواويذا القش عتقته هم كم رسمنا القش عتقته طالع رابي رعد آتي إن طلب له منه خناش الزوني لوحات زبدت له لوحات طبعا بس بيش ناشي حسب اني وقناعتي ولوحه قسمك راضي بسعر قسم نهائيا كبيرة اللوحة كم عجبالي بس لقب لي بسعر يعني ادخل سعر معين قلقان اللوحات بس اكيد اني رابط ايماني لاني لوحات يعني مصادق لي قميثة قبيوة يعني فكرة بحد ذاتها بالضبط قميثة قبيوة يعني كازيوة اللوحة ما قد امر السعر بشقلي والي بس ده لا تيوس ناشي همي كل ديخ عيشي وخاصة سوراي ديخ عيشي دها ديخ بخلي ديخ شاتي ما بوضقح لوحة ما لك خلوا لك شاتين مجرد معالق للجودة بس من دي جمالية يعني أخني كفنانين كيوخة جمال كل لوحة أنه بيشة أم الطبيعة أم بيثة أم من دي أنا لتي هذا التفكير بس اكيد اخني كلن اتلن اقاره بيوخن اختوخن امانه ديا بالضبط هويتو بسيمه رابا المقروتوخن ادخا امنه ادخا مندي شكلانه وشابيره يعني مغزوتن تخمنياتوخن قدني لو خديتو شامل هويتو بسيمه رابا الدو مندي فخيتو بس مقانوخن يعني اخني اتلن اقاره وشهاره بيوخن اكيد اخني كل خات انا بالعكس انا بالنسبه طالي خاصه تراثيه وخاصه المراه الفلاحه وخاصه الطوره دي اثبخت كادي حيله ايوه وقولها رابا خازني هذا عاجبني بس رسمني وبالفعل وذوالي كم لوحه طالع
تري لوحة آشورية وذوالي وخل لوحة سارغون آشور بانيبال أو بالصيادة قديمة لاي تبرايكم وذنا طالي. وأكثر شيء لوحاتي النسائية. مين لسبب؟ المرأة آية أحلى من ديلا بالمشمع. آلاكم خالق لا طالب. آلاكم خالق لا أثبخته. أنا مقليطة من بخته. يمي لا بخته، خاثي لا بخته. كل إنسان اللي بينا بخته له. آلاكم خالق له طالع نخني. كم خالق له مدفض عديا. وأول شو برآتي قش من تلاقون بالضبط. جسدت لي أخر. بالضبط كم جسدنا وأكثر شغلات يعني يما واثة. بكل حالات الدنيا. كل الحالات. يعني المرأة بكل حالات. بكل حالات أكثر شيء المرأة الأم. يما هاي أغلى ما بالكون له. أغلى ما. ودمد يما من نخثة أصعب من ديله. أصعب من ديله. جسد. وخاصة يالا هاو برونا أو براتا ما ذي بشمد يما بغلط ولا حديثة أكبر لا حديثة له. يعني أنت يما ليخو غليطة لله. طيب نخذ بريشة. كانت خيلة شوبة يما هم. طبعا. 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 أكيد. وخاصة ده بث وقت أكثر شيء يعني أكثريتي شغلي ما ثيك محلقين له دار عجزة. لون بصر بخته لون بصر قورح ليبي محملي له لك محملي أسلوبه بكلامه يما من بيش عرف ذاك محكة قبيرة جيبهم آية بيش يعني كل بالكل بس وقت لا ليث هذاك مني كذا يجي من نحكي محلقي له براي. هر أول ملوءة أول موضوع تتهمزومة اللي قام جسدت لي قدي لوحة بس لوحات عبارة الشرط على مودك. بالضبط دمعة أم الحزينة. وقام عرضت ولا بمعرض أو معرض خرايتي معرض لوقا بالضبط. هاي آخر معرض وطالا بذوان المشاركة قاوة الأشعار وكم وذكله. رابي رعد هدية أزخلن خشوا بخينا برما برقص خدشة من ديا من دو لوحة ديوخ مدر أزخ خشوا بخينا. أوكي. رابي رعد ضير خمزة مخاقة خيتا بين يطم منه خآتي إيك تغزايلة دعتي تتأمنا مستقبل فن أخا قدوة أطرن. أخا إيث مستقبل بس ليث ناشئ يعني قبيلة الفن ليلة فكرة بالفن كعجب لي بس براي إيثن عن ودبات براي إيث فن ناشك مستقبلي ما ترسمت آية بس آخر نهائيا ليث إيث ذواقين بس لقبي إيث ذواقين بس لقبي تزوني يعني غزاية ليث هيرت قالي قد هاوي مبدعين بلا إيثن آخر إيبق بالت مبدع بالت مندي أكثر من براي بس براي بش بياوي لخ وهس بش بياوي لخ من داني يعني آتي غزاية أمانة إن بلخ لأخا ليه ما سماطة الخا إن بلخ لأخا بس بالخونة دي يعني لكم زابن شي مندي يعني عند أخوات أخ لكم زبنخ أخني بس قسم إذا طلبي منه مزبنخ له بس إذا هذا أخني برسمخ بس رسام بس براي لا مختلفة سبب يعني تام بش لكن تام بش التي قوة بس التي قوة يعني بش جبي بش التي ما أمنخ ديخ أمنخ إلي جبي له لوحات تعاجب لي لوحات خازي لوحات ومن دي تجيبي له بشقليله يعني ماسخ أمرخ تأثيرات خارجية أو وضع البلد بالضبط ولا مأثرة اللي أو من كم دي أثرة اللي طبعا كم أثرة ناشي ده لكم فكري تزوني لوحة لكم فاكر لأن معيشتي حليلة تزون لوحة أوتي متمكن بلكي يعني حتى دي متمكنة كاويرة لوحتك أتشهو أخو هذه كل من دي لك شاقل لو بشاقل على الطخم ديح لو بشاقل حسب بيث حديخي لون ديح وهذه هذا خيلي بس أنا ناشئ باقتين كله نفسيتي خاصة شيثة تفكيريك وبلاطي لي تفكيري ديخ بعيشي ديخ بخلي ديخ بشاتي هذا خيلي. إذا لخ أختوخن كأمانة تأثير ديوخن لازم هاوي خيلانة اللي ماصيتن جذبيته لأني ناشئ أخني بهذا أثمندي دهك وإعتاثة كله ولا بثايا بس مو كله لا كل ناشئ بس عاجب لاذق من دي كيسة يعني أمنخ من دي
بصراحة أنا ناشية تفكيري ليل كوفا تفكيري لوكو كاسي لوب جلي هاي تفكيري يعني ما قد رسمت مندي حلوية وما قد جسدت مندي حلوية عجبالي صورة بس لك شغلة او مندي مبشمانه اكيد يعني أوكي. رابي رعد قلت لي خكمه ممله كلمات امر انه كنت خمملين كنت كلمه ومودي لاين بالنسبه قالوا خين دخل يعني مناي دائما كلمه بالنسبه قالوا مودي لا شقشاريا منه بغداد مودي لا بالنسبه قالوا بغداد دنيتي لكلها بغداد أنا رويلي قاوح وأنا قملي قاوح وأنا كملي القش القش مد ماثيله مد كل مثواثيلي خيلو قو القش فتره زلوالي تري اطلاف يعني تري اسابيع بشوالي بالقش ودياري شغل والي لقطات وذوالي ثاني بزوروته ديوخ يعني زورتها انا محاسيل بابي زلوانا منح ودياري انا لا بشتن تام اخني سكنت بغداد يوخ فبس انت انا محاسيلها تامه وياد امتي تامه يعني يهاوي لك دائما زلته وتيتا تعمل القش؟ ده حاليا انا شفت المصاب فتي شاتا بلقى لين فليطه بيت اساسا يعني ليبي دازن طوره ليبي هذه هم خنواتك زدي اللي من بلتك زدي اللي من لان اقل من بلته بعد هذا ممكن بعد ليبي رشم مملخينا وين بقرنوخ خبه بالنسبه قارعد جبرائيل مودي يعني انا كخبه وصداقه احلى من ديله لك يعني تروك طب تسويها الصداقه امد محبه في شيء اجمل من دي بالنسبه طالي اذا اني خا صير لبوخنا خاك اصير ابوخنا طبعا اتي من النوع يعني بلطت هاوي له خوراني رابا طبعا انا اجتماعي وين عاجب لي اختلاط عاجب لي مني بلطخ انا وابونا بلطخ زيارات عوائل زيارات ايتا اودي للنساخ اودي بس حرام ده بفر اصابه دي خاصه تواري بعد ليبي يعني ليبي بدي يسقن درجات ليبي بدي اضخ من دي يعني علاقات الصداقه ديوخ مستمره له مستمر من خورانه طبعا مستمر له انا بس انا من قسم من خورانه مصلحه لي يعني للاسف انه جالي مصالح بس لا اكثر ولا اقل يعني انا تي خورانه كبيره قسم منه مو كله لا كله بس ادك داعي المصلحه انا قضيت جمدث من دي دارنا بصفحه بعد بايش خوري كمشل من العادي السلامه وهذه عادي بس لك يوم اهتمام بياخذك يوم تقعد قبيلي طالي يعني رابي رعد بيتوته موديله بالنسبه قالوا العائله بيت الدفء له عائلتي هاي الدفء له حناني له لتي غير عائلتي يعني العائله هاي كل من ديلا جيبي اب اخا اتلوخ شو امرخ بيتوته دتري جو اتي مرسم لوقه طبعا اتي ومرسم لوقه اذا ورشه لوقه موديله بالنسبه ورشه لوقه بصراحه انا شكل ابونا البير اللي كنت باثخ له طالا وشماشه بسام اللي كيمياويا صرح كلش حلوه انه ملبلن قاوه بياولن ما تايثن جيبي بياولن يعني قبيله شكل ابونا البير انه اذوك ومهموله كم اود لا ارقى من دي ومساعده شماشه بسام دي رئيس ديا واو ملبانه ديا يعني شكر خاص طالع كله وتخنواثي وخذواثي دي لامكم مرسم كعائله خاء اخني ابت لك فصل خاخنا وخاء تلاي بندوخنا اذا اخ امرخ الى صداقه حقيقيه بيناتوخن قداي اخوه اكثر من اخوه وصداقه بالضبط اشارتها رابي رعد مودي من دي مسقد لغو خيوتا او ليتخا من دي مسقد لرابي رعد خيوتا انا حتى لو كربن خزتي خلال لحظات بحكي للليبي لتي ازعل لتي اثمندي يعني صاحب كربن بس ايث بليبي خمندي حلو يعني قحكي انه فصل لك مغزن المقابل دي قريبه او ضيجه هاي بختامة مخبن شكرا نوخ بس دي مرابا
بسيمة رابا ويلخ منيني وخدش قم مكتخ اخلخ لا اديو لا شاوخ لك بس انت واوي بس انت قناة سرياني العراقية سريانية وعلى شاوخ لكم بسيمة رابا بس انت هلخ خزيان المخب أمطاي وخ الختامة أدايت بقتا بسمتا وشابرتا عم أمان النخبي ورعد جبرائيل صادق قالوا هاد تبقى خبيوخن بي خلقتا خدتا فوش مشينا